انت ليش جاي لعندي؟ مشان احكي لك كل شيء صار معي، وراح اقول كل شيء بالتفصيل. عم بسمعك، شو بدك تقول؟ بعتت واحد بعرفه ليخبر منار بالشيء اللي صار، شيرين فتحت له الباب. انت متاكد انه شيرين خبرته؟ طبعا متاكد. منار، منار والأولاد توفوا من زمان. كيف؟ امرأة. منار ممكن ما تعيش. منار؟ كأنك قلت منار. يوميا 6:45 المساء على MTV.